حجاب للعين وللقبول والهيبة والنصرة والامن والالضاف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذ نفسي وحامل هذا الكتاب بالله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. مالك الملك ذو الجلال والإكرام. ذو البضش الشديد والسلطان الرفيع والقدرة القاهرة والعزة الغالبة له الجود والبهاء والرفعة والسناء الواحد الأحد الفرد الصمد الجبار المتكبر وأعيذ نفسي وحامل هذا الكتاب بالله من شر كل عين ناظرة وأذن سامعة وأيد بَاضِشَةٍ وأقدام ماشية وقلوب واعية وصدور خاوية وأنفس كافرة ويمين لازمة ظاهرة وباطنة. فمن يستمع الآن يجد له شهاباً رصداً وأعيذ نفسي بحامل هذا الكتاب بالله الرحمن الرحيم ألا له الخلق والأمر؟ تبارك الله رب العالمين وأعيذهما من شر فسقت العرب والعجم والترك والديل والديلم. والنصارى واليهود ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم وأعيذهما برب حبس حابس وشهاب قابس وحجر يابس وماء فارس وليل دامس العين بالعين رددت العين الى العين ذلك ومن يشاقق الله ورسوله فان الله شديد القاب استغفر الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا بكافها يا عين ص بضها بياسين بحاميم عين سين قاف بكافها يا عين صاد بظاها بياسين بحمين عين سين قاف بكافها يا عين صاد بضاها بياسين بحاميم عين سين قاف بكافها يا عين صاد بضاها بياسين بحاميم عين سين قاف بكافها يا عين صاد بضاها بياسين بحميم عين سين قاف بكاف يا عين صاد بضاها بياسين بحميم عين سين قاف بكاف يا عين صاد بضاها بياسين بحميم عين سين قاف توجه حيث شئت فانك منصور. اختتام الاستعاذة. ختمت هذه الهياكل السبعة بخاتم الله المنيع الذي ختم به على اقطار السماوات ان تقع على الارض الا باذنه وبخاتم سليمان بن داوود إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلو علي بأتوني مسلمين بخاتم محمد صلى الله عليه وسلم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين والحمد لله رب العالمين